أول شي بنحطها في المصحوق في المياه، بنعصرها عصرة كويسة اللي تضل رطبة ويضل البخار طالع منها. هاي عصرناها. أنا بدي أعمل عمليات تنشيط وتفتيح لكل الجيوب الأنفية. هاي صار في عندي فوطة مبللة في المياه الساخنة العشبية مع الملح، بدي أحطها على الوجه والرقبة لمدة 5 دقائق 10 دقائق فقط. أجلس أو أنام في وضعية مريحة وأحطها على الوجه. وأنا حاططها أنا بستنشق الهواء هذا المشبع في النعناع والزعتر والملح، فهاي تبخيرة أملاح، تبخيرة أعشاب حتدخل من الجيوب الأنفية، حتعمل على إزالة الاحتقان بشكل كبير، حتعمل على تفتيح هذه المسامات، حتعمل على تخفيف اللعاب اللي ضاغط في المناطق الأنفية بسبب الملح. الملح بجفف وبقتل البكتيريا، احنا بنستنشقه هلا مع البخار، وبنفس الوقت بنعقم كل المناطق الداخلية، والتعقيم بيوصل لحد القصبات الهوائية والرئتين. هاي عندكم كمادات مياه ساخنة اللي تلين، ما احنا بنحكي الشخير، انقباضات عضلات، أوتار صوتية، تسكيرات ميكانيكية. إذا المياه السخنة حتعمل عملية استرخاء، عملية ارتخاء لهذه التشنجات وهذا التوصيلات العصبية اللي بتكون متأثرة كمان للعضلات. هاي خلصنا من موضوع التبخيرة، مع جمدنا لكم إياها مع المية السخنة اللي هي كمادات مياه ساخنة. هاي 5 دقائق 10 دقائق. هلا بعدين أنا بدي أفتح الجيوب الأنفية، بدي أعمل مساج للوجه، أشيل هالاحتقانات من الوجه ومن الرقبة ومن حوالين الغدة الدرقية، ونشط الدورة الدموية للمنطقة هذه قبل ما أبلش في الخطة اللي بعدها اللي هي التمارين. إذا أنا بدي أجيب زيت، أفضل شيء زيت النعنع اللي هو عبارة عن مطحون من النعنع الجاف، بنحطه في إناء لمستوى النص، وبنحط ملعقة من الملح الطبيعي عليه، وبنضيف للمحلول هذا زيت زيتون، وبنحركه، بنخليه على جنب لمدة في مكان معتم وبارد لمدة 40 يوم. في هاي الحالة أنا زيت زيتون مع نعنع. قبل ما أحط زيت الزيتون والنعنع بدي أحط عليه قطرتين 3 من الليمون. هاي صار في عندي زيت زيتون، نعنع، ليمون، وبدي أضيف عليه ملعقة ملعقتين من